حينما يعشق الإنسان لا يتوانى عن البذل لأجل معشوقه حتى وإن كان المعشوق طيرا. طبعا قررت احتفظ بالطير لأن حبيته. طبعا اللي يحب يعرف وش الشعور هذا. حب واحدة حب شخص صار يشوفوني، أنا بالنسبة لي حبيت الطير، فعطونا فيه مبلغ خيالي. أول شيء وصل 6 إلى 8 إلى 10,000 دينار. رفضت طبيعة للأمانة، قلت أنتج منه، والحمد لله نتجت منه إنتاج زين. تالي مات الطير، طبعا مات، الحين هو ميت بس محنط. بالنسبة لي الحين الطير أنا عايش مو ميت، موجود، أنا أشوفه موجود بالنسبة لي أنا. سلامة ما تقدر تضمن الطيور لأنه هذه ريش حياة أو موت، يعني ياما جازفنا بأمور واجد أقدر أذكرها يمكن كلها، بس أذكر لكم مثلا عندنا يعني الطير اشتريناه ب3000 ب4 جايبينه يوم وصل هنا مات، بس يبغى لها قلب قوي. طبعا هذا الطير اللي فزنا به بطل أبطال المعرض العربي، والحمد لله رب العالمين، هذا يعني شيء افتخر فيه. واجد يكلمون عليه واجد، فأنا رافض أبيعه، والطير ما بينباع، هذا موتته يموت هنا وبيتحنط إن شاء الله، بس إن شاء الله ما يموت لأن أنا سويت منه عائلة. طبعا المكان مالي أنا ما أخاف لأن الطيور معروفة وفي نفس الوقت مميزة، يعني حتى لو ينباقوا لا سمح الله. طبعا أنا مسكر المكان كامل، حدايدك وبرا وكاميرات و9 كاميرات وجرس اندار ومن هالأمور. لو ينباق سمح الله، لو وين يروح الطير ينعرف في الخليج، إن الطير مال السهلاوي ويعرفون الخليج كامل، والطير القوي ينعرف لو وين يروح ينعرف.